تقوليش انا وليدي، انا كلش ندير وما نشاوروش. لا لا، وعلاه انت جبت وليدك باش تستعمروا؟ وعلاه احنا كي ولدنا ذراري محسوب كي انا اباه نولي باباه نولي ديكتاتوري عليه؟ هذه العقلية غير نحبسوها. la génération هذه ما تمشيش معانا، والله غير يقطع الحبل ويهرب لك من الدار. هذه نصيحه، كاش من هذه؟ لا. ولهذا قال في هذه الآية: إني أرى، يا وليدي راني نشوف، رغم أنه الأمر من الله، صح. وعلاش هنا راه يشاور فيه؟ باش يعلمنا ثاني حتى مع وليدك صغير. قال: يا وليدي، واش رايك نديروا عطله اليوم ولا ما نديروش؟ نروحوا ولا؟ هذه الشورى معلمه. علموا الشورى، ما تكركروش كي المعزه هكذا في السياره، امشي، ماهوش عارف كاع وراه رايح ولا ما يروحش. لا، نعلموا ولادنا، نديروا الحوار في البيت. إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.